عرف العالم الإمام الخميني لأول مرة في أواخر عام 1978 عندما نفي إلى فرنسا بسبب معارضته للنظام الملكي في إيران. من نوفيل شاتو، إحدى ضواحي العاصمة الفرنسية، حظيت المعركة التي شنها الإمام الخميني ضد الشاه محمد رضا بهلوي وخطاباته اللاذعة ضد الولايات المتحدة الأمريكية بتغطية إعلامية عالمية لم يسبق لها نظير، قدمته كواحد من أبرز ثوار القرن العشرين. صوره ملأت صفحات الجرائد ومقدمات نشرات الأخبار، صور كانت غير مألوفة لدى الملايين من الناس لا سيما في العالم الغربي. بلحيته البيضاء وعمامته السوداء كان أشبه برجل خرج من رحم الزمن. من كتب التاريخ والقصص القديمة كان كل شيء فيه مختلفا وجديدا وغير مألوف، حتى اسمه روح الله. والسؤال الذي تبادر إلى ذهن العديد من الساسة والصحفيين: أي نوع من الثوار كان الخميني؟ في عالم تناقل أخبار رجالات مثل إبراهام لينكولن، لينين، تشرشل، هتلر، موسوليني وديغول، مرورا بعبد الناصر، نهرو وكاسترو ووصولا إلى تشي جيفارا، كان الخميني مختلفا. قاد الثورة الإسلامية الوحيدة في القرن العشرين التي كتب لها النصر. لم يكن شيوعيا، رأسماليا أو قوميا، كان زعيما إسلاميا قبل أن يكون قائدا لشعبه. شعاره لا شرقية ولا غربية، جمهورية إسلامية.